بشرني عن أخبارك يا أخ. الأحوال على ما يرام والحمد لله. هل حفظت حوار أمس يا حبيبي؟ لا يا أخ، ما استطعت أن أحفظ. وأنت؟ حفظت الحوار ولكني لم أتقنه. إذا تعال نحفظ الحوار قبل حضور المدرس. الوقت ضيق لأن الحصة. حسنا، أخبرني أولا متى تبدأ الحصة؟ تبدأ الحصة في 8:08. الوقت ضيق لأن الحصة تبدأ بعد قليل. لا تبال يا أخ، فإن المدرس يتأخر عادة 5 دقائق. حسنا، فلنبدأ على بركة الله. انتبه يا أخ، المدرس على وشك الوصول. ها والحمد لله، لقد حفظنا الحوار جيدا قبل حضور المدرس. أسأل الله أن يسمع المدرس منا أولا.